ونص ريال حد خاطر حد هوا ريالين ونص ريال ريالين ونص ريال بارك الله. وهذا على الله من حلال على الله من حلال المبروم هذا على الله من حلال على الله من حلال المبروم هذا على 10 11 12 13 14 15 على 15 16 16 17 17 5 ونص ريال 5 ونص ريال على 5 ونص ريال صقي على 5 ونص ريال 5 ونص ريال 5 ونص 5 ونص 5 ونص على 5 ونص ريال صقي على 5 ونص ريال 5 ونص ريال 5 ونص 6 6 6 6 6 على 6 ريال 6 ريال 6 ريال الله يبارك فيكم. इसी की बात करते हैं।